عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. النهاردة جمعت لكم اشهر 4 طرق للفول في رمضان. بنزهق من الطرق التقليدية، جمعت لكم اكتر طرق مشهورة جدا للفول عشان نعمله كل يوم بطريقة شكل، عشان ما نزهقش طبعا كل يوم في السحور. وكمان هقول لكم الطريقة الكاملة مع كل فيديو. هسيب لكم لينك الفيديو الاصلي فوق عشان تقدروا تشوفوه. وكمان هنزل لكم بوصفات جديدة ان شاء الله قريب جدا في رمضان عشان ننوع في السحور وما نزهقش. تعالوا بينا نشوف هنعمل كل وصفة ازاي وكل طريقة ازاي عشان ما نزهقش. بس قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تدوسوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس وتعملوا شير. ولو عندكم طرق تانية او وصفات تانية يا ريت تقولولي في الكومنتات وتتابعوني. يلا بينا نشوف هنعمل ازاي. اول حاجه عندي اول طريقه الطريقه الطبيعيه. الفول طبعا مدمساه، هسيب لكم اللينك بتاعه فوق. ده الفيديو الاصلي عشان تدمسوا الفول من الاول خالص في البيت بطريقه سهله جدا واحلى كمان من المطاعم. هنجيب كده الفول بعد ما دمسناه، هنزل عليه بنص معلقه من الملح، ربع معلقه من الكمون، عصير ليمونتين، ربع معلقه من الكمون والشطه، وطبعا الزيت، معلقه من الزيت ومعلقه من الطحينه. بس كده، ده الطريقة التقليدية أو طريقة كده عربيات الفول، الطريقة البيزك خالص. تعالوا بينا ندخل على الطريقة التانية. تاني طريقة عندي برضو هجيب الفول بسخنه، وهجيب كده في فنجان أو طبق خارجي، أحط برضو عصير كده ليمونتين أو ليمونة. احنا في الوصفة اللي فاتت حطينا كل حاجة على بعضها، هنا هنوضب التتبيلة بتاعتنا على طول، وملح وكمون وكزبرة وشطة، وطبعا الطحينة والزيت، زيت بقى زيتون، زيت عباد الشمس زي ما انا حطيت اي نوع. وهتقلبي بقى كل ده على بعض، وبعدين هننزل بالفول بعد ما سخناه، وننزل بالتتبيلة بتاعتنا. عايزة اقول لكم التتبيلة دي بتخليه يكون سبايسي شويه للناس اللي بتحب الحاجه سبايسي، وكمان طعم التتبيله بتديله طعم مختلف عن اول مره. تالت طريقه عندي هجيب هنا بصلايه متوسطه، هقطعها لمكعبات رفيعه كده، فطبعا ما تبشريهاش، تقطعيها قطع صغيره قوي زي ما انتوا شايفين. طماطميتين بالبذر بتاعها عادي، مش هنشيل البذر او حاجه، هنقطعها برضو لقطع صغيره كده. وهجيب بقى طاسة سخنة، شوية صغيرين من الزيت، حوالي معلقتين من الزيت، وهنزل بقى بالبصل اللي احنا قطعناه. هننزل ب3/4 الكمية، والربع التاني هقول لكم هنستخدمه ازاي. فصين من الثوم المهروسين برضو هقلبهم مع البصل، وعقبال كده لما يتبلوا معانا هجيب قرن فلفل، قرن فلفل رومي او قرن فلفل سبايسي اي حاجة. هننزل بالطماطم اللي قطعناها، الفلفل اللي قطعناه، هنا الفلفل ما كانش سبايسي قوي، نص معلقه من الملح، ربع معلقه من الفلفل الاسود، وربع معلقه من الكمون. هقلب كل ده، وبعدين هنزل بالفول، اديله كده تقليبتين، ولما يغلي هيكون كده خلاص. هغرفه بقى طبعا في الطبق بتاعنا، او بقى لو عايزه تهرسيه، في ناس بتحبه مهروس، في ناس بتحبه زي ما هو، اي طريقه انت حابه تستخدميها. رشه كده بسيطه قوي من الزيت، وفي ناس بتحب تاكله بالطحينه، ده الفول الاسكندراني، يعني الناس اللي بتحب الفول الاسكندراني هتعجبهم الوصفه دي قوي. بقيت بقى كميه البصل وبقيت كميه الفلفل واحطها على الوش. رابع طريقه عندي هجيب كده طاسه، شويه صغيرين من الزيت، قرن فصين من الثوم المهروسين، واول لما يتبلوا معانا ويصفروا كده نزلت عليهم ب3 طماطميات مبشورين. الطماطم هنا مبشوره مش متقطعه. وهنزل بقى بملح وفلفل اسود وكمون وكزبره، وهقلبها بقى كده كويس، وهسيبها تتسبك دقيقتين 3. بعد الدقيقتين 3 هنزل بقى بالفول. انا هنا كنت هرسى الفول، عايزه تحط الفول زي ما هو، الفول مهروس، ده طريقه الفول بالطماطم او الفول بقوطه زي ما بيقولوا. اديها كده تقليبه وبس كده، وهنغرفه ويبقى جاهز معانا. دي اشهر 4 وصفات للفول، جربوها، ولو عندكم طريقه تانية يا ريت تقولوا لي في الكومنتات. ما تنسوش تفعلوا زر الجرس.